السلام عليكم خياتي بناتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير وعافيه ان شاء الله. وانتم تشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله تستفادوا. نرحب بالمشتركات الجدد، نقول لهم الدار داركم والكوزينه كوزينتكم، وان شاء الله تكون عشرة بيناتنا غير بالخير باذن الله. ونبلغ سلامي لكاع المشتركين والمشتركات تاعي جدد والقدم كامل، نقول لهم يعطيكم الصحة على كلش، على المشاهدة وعلى الكلام الجميل اللي تخلوه لي. بعدما نصلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، نجوزو ونشوفو واش حطيت في كرتون رمضان 2026. حطيت كما كنت تشوفوا الزيت، انا نشري هذه تاع 2 لتر، هذه نشري قيس تريتلات 3 من هادو. شريتهم الحقيقة كانوا عندي 3، بصح كاين بزاف حوايج حقيتهم ورفدتهم، صافي مازالت لي هكذا وحدة ونكون كملت ان شاء الله. السكر شريت زوج سكر عادي، وشريت في الحقيقة تاني زوج سكر بني، بصح السكر البني استهلكت وحدة، صافي لازمني نخلف الوحدة تاع السكر البني. وهكذا زوج منا وزوج منا كافيين ووافيين، ما نزيد والو سكر. وطبعا طعام تاع الشعير اللي نشريه نستهلكوه في السحور تاع رمضان، يعني نمد لهم طعام تاع الشعير وطعام تاع قمح فيه فايده ويشبع، تقعد كي تاكلو في السحور باللبن ولا تشبع ما شاء الله، خير من هذاك العادي. بصح ساعة ساعة ويحبوا العادي، ساعة ساعة نجبد لهم وحده عادي، بصح ماشي كل يوم، خطره في الاسبوع ولا ندير لهم طعام عادي. طعام عادي نزيد وحده، وهذا راني حنزيد عندي ما نزيد parce que نستهلكو كل يوم. القهوة ça y est كملت معاها، الزوج هادو كافيني. déjà في الايام العادية عندي وحده تحكم لي شهر، في رمضان طبعا وتزداد يعني الطلب على القهوة، صافي زوج يكفو. مازال لي لاتاي، طبعا لاتاي لازم نزيد نشري، كاين حوايج بزاف وكنت تشوفوا بلي كاين حوايج بزاف مازال، بصح البداية مليحة كي يكون واحد يبدا ولا يتشجع راح يكمل ان شاء الله. الروز شريت هذا الروز لابل، تعرفوا الروز نسحقوه les macédoines، السلطات، ديري مع الظلمة كامل، صافي هذا الروز لابل نشري منه، نزيد منه ونزيد البسماتي، البسماتي نزيد ثاني منه. ال flan هذا اللي نستهلكوه، هادو ما اللي نستهلكهم، هاد الانواع تاع ال flan هادو راح نزيد منهم واحد 6، alors يكونوا عندي 8 في الشهر. ونخلط نزيد نشري شوكولا، طبعا ما نشريهمش كامل vanille. كاين وحده خل ووحده ماء الزهر، ماء الزهر اللي نزيد، وثاني الخل للتنظيف ماشي نحتاجو وحده، يعني ك exemple برك تقدري تحطيها في كرتونة رمضان. بصح انا راح نزيد واحد 3 تاع خل وزوج واحد اخرين تاع مزهر. والكاوكاو انا نستعملو هكذا، نشريه نديرو في ال four غير ينشف، بلا ما تحقيه، تنشفيه برك كما كي تشوفيه باللون تاعو، وكي يبرد نحطو فيه هاد les bocals تاع الزجاج، بصح تعمريها ما تخليش الهواء، تعمريها بزاف وتغلقيها ويقعد لك ما شاء الله. شوف ماهوش يزغد هكذا، معمره très bien ومغلوقه هكذا، تحتفظي به لاباس عليه، ما يصرى والو، ما يتسوس ما والو. هذه علبة تاع السردين نحيتها من المصروف تاع الشهر. هذا السردين قال فيه فايده بالك اكثر من السردين ال frais اللي نشروه، مركز بال vitamine D والاوميغا 3. صافي ساعة على ساعة دخلوه، يعني المعلبات صح نقولوا ماشي ملاح، بصح temps en temps زوج خطرات، خطره في 15 يوم، يعني زوج خطرات في الشهر دخلوا لهم السردين المعلب وقراو عليه السردين المعلب وتشوفوا الفائدة تاعو. ودرت لهم وقت ال thon، وقت اللي جا ال thon درت صبرت ال thon بزيت الزيتون كما راكم تشوفوا فيه، طريقته ناجحة ما شاء الله، او ناجح او راح يستنى حتى لشهر رمضان الى عشنا ان شاء الله. ما حبيتش نكثر ندير بزاف، خاطش المرة الاولى اللي درتو اللي صبرتو صافي قلت حتى نهار اللي نستهلكو نشوفو لا مليح. المرة الجاية كي تجي الطونه ندير احجام كبيرة وندير بزاف. وهكذا ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وان شاء الله اللي مازال ما دارتش تتحفز. انا كنت ندير 200,000 للشهر، بصح كي نشري هذاك القضيان كنت نستهلك منه، صح كي نحتاج نستهلك منه. صافي دوكا حندير 300,000 في شهر نوفمبر ان شاء الله، وشهر ديسمبر وجانفي، مازالونا 3 شهور ندير فيهم 300,000 القفة او الكرتونة رمضان. هكذا نكملها بما جميعه ان شاء الله. مازال ال thon en boîte، مازال هذوك مايونيز و maïs، مازال les fromages نخليهم حتى شهر جانفي ان شاء الله ونشريهم. تقدري ديري في الشهر غير 150,000، بداية تكون ب150 ومن بعد زيدي شوية. انا كنت خطرات ندي 200,000 نستهلك غير 150، بصح خطرات كي نحتاج كما قلت لكم كنت ندي، بصح من الشهر اللي فات ça y est حبست هذه ندي، حبست وقلت نكملها ونزيد نطورها bien comme il faut. شهر جانفي تكون كاملة باذن الله لحيانا ربي. ما تنسونيش خياتي بال like اللي شافت الفيديو والاشتراك، ما خسرتي والو كي ديري هذاك ال like ولا كي تشتركي في القناة، هكذا تكبر القناة ويستفادوا الجميع ان شاء الله. واللي عندها كاش تفسير ولا تكتبه لي في commentaire وان شاء الله تلقى الاجابة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله. سلام.